السلام عليكم. Le بقلوجة va traverser l'Europe d'est en ouest à pied. Et il est ici en direct avec vous. Alors, soyez prudents et écoutez-moi attentivement. D'accord? المهم اسمع، هذا وين كنت نشوف في les informations كاع، قال لك طريق مقدونيا بلعت، راك معايا. المهم تسمى راهي صعيبة شوية الطريق هذيك من فما، والمقدون شوية صعاب ثاني، العسكر تاعهم مقود، راك تشوف déjà هو اللي طيح لي سناني شوية مرضى هذوك، فاهم. المهم الا كانت مبلعه وعرفتوا بلي راهي مبلعه، ما كان لها تريسكو من فما، parce que شوية مقودين. قالوا لي بلي بالك الطريق ان شاء الله تكون حلت على البانيا. المهم نعطيكم نبذه على البانيا باذن الله، ان شاء الله يكون الفيديو هذا قصير. شوف، الالبان في 2014 خرجوا قانون جديد، كي يحكموك في الارض الالبانيه داخل من اليونان، يحكموك في البانيا، la police تاع البانيا يحكموك، يدوك الحبس شهر، يدوك الحبس شهر، ومن بعد يردوك لليونان. كي يردوك لليونان يسلموك la police تاع اليونان، و la police تاع اليونان يفيريفو لك وراقك. اذا لقاو الخرطيه تاعك حيه normal يطلقوك، اذا لقاو الخرطيه تاعك ميته يدوك للحبس 6 شهور. راهي 6 شهور خليتها غنايا في هذا العام، خليتها 6 شهور، زعما ما كاش اللي يغلط لكم ويقول لكم منا ومنا وكاع. هكا نبداو من الاول ومن بعد نروحو نبداو نكملو les étapes، راك فاهمني. ما نديرلكش الربيع وما نديرهالكش جنة وكاع، بصح نعطيك des conseils نقولو تتبعهم باذن الله بالك توصل. شوف، دير ربي في قلبك، راك فاهم. ما كاش انسان نقولو هكا الحق بشطارته ولا الحق بالصحة تاعو ولا الحق بدراهمو ولا. انا نعرف ناس خسروا 7000 اورو، 10000 اورو، و15000 اورو ما وصلوش، راك فاهم. وانا العام اللي فات 2014 900 اورو، 900 اورو حبيبي، وما خرجتش من تيسالونيك وما خرجتش، ماشي حتى الحدود، في الحدود وما وصلتش تيسالونيك ما زدتش، راك فاهم. وهذا المرة لا خرطيه لا وراقي لا والو، مريسكي حتى لهنا للنمسا 200 اورو، 200 اورو حبيبي، ربنا خلقتنا 200 اورو، وصلتني حتى لهنايا وجيت بالشيكولا وبالقواره ومع حبيبي وبالقدر، راك فاهم. وهو ثاني ما خسرش بزاف كيما انايا، راك فاهم. المهم نحكي لك كيفاش تجي على البانيا. شوف، الا راك في اثينا ولا في تيسالونيك، احكم بيس يانينا، يانينا هذا البيس يحطك في يانينا. كي يحطك في يانينا يبقى لك واحد 25 كيلو، واحد vingtaine de kilomètres، راك فاهم، 25 كيلو، 20، 22، المهم في les vingtaines للنقطة تاع الحدود، الحدود ها اليونان ها ألبانيا، راك فاهم. يبقى لك 25 كيلو بيناتهم، لازمك تحكم بيس واحد آخر. هذاك البيس هذاك باش تقطع ticket، باش تشري ticket لازم تكون عندك خرطية سوري، على حسب كيما كنت تما انايا، درك ما على باليش، بصح المهم زعما نحكي لك شا كان كاين من قبل. لازم تكون عندك خرطية سوري، كي تكون عندك خرطية سوري يقطعوا لك ticket، اذا ما كانت عندك خرطية سوري ما يقطعولكش. المهم اللي نقولوا اذا ما راكش طايح سوري دور من فما تلقى هذوك تاع حزب الشيطان مقودين، كاع مقودين، فاهم، تجيبهم هكا شعوراتهم يلبسوا مشرمطين كاع، راك فاهمني، مقودين موشمين دايرين ال piercing هنايا وكلشي. هذوك يقطع لك ticket، تعطيله 5 اورو ولا عبر paquet دخان يقطع لك ticket normal، بالك يعاونوك. زيد كي تقطع ال ticket وتشري ticket الكركافيا من يانينا، زيد تروح للكركافيا. هذه كركافيا هي النقطة تاع الحدود، ها la PAF تاع اليونان، ها la PAF تاع مقدونيا، poste de contrôle، راك فاهم، وين يكونترولو الطوموبيلات والكيران وصوالح. ال car يحبس، لما يحبس ال car تنزل، لما تنزل تلقى واحد الواد صغير، هذاك الواد يمشي على جنبو، تخلي la PAF فوقك، راك فاهم، تمشي انت لتحت، تبع هذاك الواد وراك تمشي على جنبو، تمشي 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 تدخل لألبانيا. كي تدخل لألبانيا تمشي ثاني، زيد تمشى، زيد تمشى، راك تمشى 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 تدخل ال village الاول. ال village الاول كبير، village. نقولوا واحد المشي تاع 5 سوايع، الا كنت ترفد رجليك تمشي بالك قل، راك فاهم، maximum 5 سوايع، 6 سوايع maximum، توصل لل village الاول اللي يسموه جيوكاسترا. هذا جيوكاسترا كي توصل ليه تلقى فما جامع، روح الجامع، اذا ما زال الجامع كما كان هذاك العام، كان ذاك العام يدير plaisir. تروح تدخل الجامع ليه ليه، تغسل من الناس، دوش، تك تك تك، تهضر معاهم، يصرفوا لك الاورو، يعطوا لك دراهم ال billet تاع باش تزيد تركب من فما، يعطوا لك، يصرفوا لك، فاهم، يعطوك دراهم البانيا، تروح تركب في البيس. هذا البيس يديك لتيرانا، يديك العاصمة تاع البانيا تيرانا. زيد ثاني من تيرانا تشري ticket، تركب في car واحد اخر يديك لشكودرا. شكودرا هذه جاية مع الحدود تاع مونتينيغرو. زيد تتمشى من شكودرا واحد شويه، واحد 3 سوايع ولا، راك فاهم، تتمشى، رفد رجليك، تدخل للمونتينيغرو. كي تدخل للمونتينيغرو، غير توصل للمونتينيغرو وتشوف روحك welcome to Montenegro وتشوف ال matricule MO، راك فاهم، في الملور كيما نقولوا France F، l'Allemagne D، راك فاهم، اليونان GR، راك فاهمني. كي تلقى ال MO، matricule الباني هو AL، مونتينيغرو MO، خلاص راك في مونتينيغرو. توصل مونتينيغرو، امشي في الطريق، طلق روحك، ما كاش اللي يرجعك. مونتينيغرو يجو la police يحكموك، يرفدوك، يدوك directement اللي عندهم ال commissariat، يبصموك، يبصموك بصمة normale جنائيه، ما لا razzie لا والو، فاهم، ويدوك directement لل camp. كاين شارب راقد، فاهم، ريق روحك فما، تبغي تفوت الشتيوه فما على البرد وكاع، تبغي تزيد تقدم دبر راسك، المهم فما طلق روحك. تدخل سربيا، تبغي تدخل سربيا ثاني، يزيدو ثاني من فما وتدخل سربيا. باش كاين 17 نفق واقيلا، 17 tunnel في الجبل من مونتينيغرو لسربيا، 17 نفق. هذاك 17 نفق تمشيهم à pied، غير تفوت 17 نفق راك في سربيا. زيد ثاني من سربيا تقدم على روحك باذن الله. هيا تهلاو خوتي، السلام عليكم. ان شاء الله هذا الفيديو اذا فيه فايده استفادوا منه، واذا ما فيهش فايده قول لي نمحيه وصاي، انا ماني خاسر والو، فاهم، وانت ثاني ان شاء الله ما تخسر والو ان شاء الله. هيا الى اللقاء، السلام عليكم. تخسر غير 7 دقائق من وقتك، واذا فيه فايده نقولوا تستفاد في 7 دقائق من حياتك وصاي. هيا bye، وربي معكم خاوتي، وان شاء الله ان شاء الله تلقاو الخير في كل بلاصة ان شاء الله. ان شاء الله شوف، تحلب من اللفعه الحليب، من هاك من اللفعه تحلب الحليب، فاهم، زعما حتى نقولوا حاجة impossible ان شاء الله تكون ليك انت، ان شاء الله تكون يا خويا، وان شاء الله ربي يشوف يفرج عليكم كاع، فاهمني، parce que ما هذه الارض هذه خلقت لينا كلنا، ما خلقتش الانسان واحد ولا، راك معايا. كلنا ان شاء الله نستفادوا ونعيشوا ان شاء الله bien. وهذا ال phénomène تاع الحرقة هذا نتاسفوا، راك فاهم، دخلنا في ريسنا والناس مساكن كاع ضاعوا، والناس كاع راهي باغية تهرب، فاهم. الله غالب يا خويا، كل واحد وظروفه، ونحسنوا العون بعضنا بعض. هذه هي. هيا تهلاو، السلام عليكم. باش ما يكونش طويل الفيديو، هيا الى اللقاء، السلام.